تم اليوم تنفيذ حكم الإعدام على محمود نظمي قاتل طفليه في مركز سلسيل بمحافظة دمياط. اللي معرفش القضية ديت يسمعها مني. في 2018 وفي أول أيام العيد محمود نظمي راح للمركز وقدم بلاغ إن ولاده اختفوا، كان بيلعبوا بمسدسات هو اشتراها لهم وبعدين اختفوا. بعد ساعات وجد الأولاد ريان ومحمد اللي عندهم 4 سنين مرميين في النيل. أصبح الموضوع جنائي لما وجد الأولاد مخنوقين في المية، يعني الولاد اترموا في المية كانوا أحياء. بدأ الاتهام يتجه في كل الاتجاهات. بذل قوات البحث الجنائي عشان يعرفوا المكان اللي اترمى منه الأطفال، وبدأ يقيسوا سرعة الرياح لغاية ما عرفوا إن الولاد اترموا من على كوبري بارسكور في دمياط. ساعتها الشرطة واجهت اتهام للأب بعد التحريات، ولكن الأب بدأ يهلفط في الكلام وعايز يقول إن أنا أعرف ناس في الآثار وإن في الموضوع وراه لواءات وهم اللي هددوني في الأول وبعدين نفذوا تهديدهم في ولادي، وكل دوت عشان يهرب من جريمته. في كتير قوي اتعاطفوا معاه، وانا من الناس اللي كنت مصدقه لان ما كنتش قادر اتصور ان في اب يقتل ولاده بالشكل ده. اول يوم العيد يرموهم في الميه بمسدساتهم اللي هو اشتراها لهم يا قلبك. وبعد تفريغ الكاميرات وجدوا اخر صوره للطفلين كانوا مع ابوهم في العربيه وفي بنزينه كان بيمون منها صورتهم. الولاد كان ايديهم باينه من العربيه وابوهم اللي سايق، وبعدها الاولاد اختفوا. وهنا ثبت يقينا ان الاب هو اللي ورا اختفاء الاولاد وغرقهم. فضل الاب مصمم الموضوع دوت وراه اتفاق ضدي وفي لواءات كبيره في الموضوع وورا ولادي ولانا ضحيه، والناس اتعاطفت وبدا اخواته يهيجوا الاهالي وعملوا مظاهره حوالين الاسم اللي فيه محمود نظمي مقبوض عليه. امرت النيابه بالقبض على الناس اللي ظاهر قدام الاسم وتجمهر ومخالفه للقانون. وبمواجهه محمود بالادله اللي معاهم اقر واعترف إنه هو اتربى في عيلة ثرية وكان كل حاجة عايزها بياخدها، ولما جوزوه وخلف بدأوا يضيقوا عليه الحال، خصوصا إن هو اتجه للإدمان وراح مشتري شقة بفلوس من أمه عشان يعملها وكري ليه، وبدأ يجيب فيها اللي هو عايزه، يدمن اللي هو يدمنه، بانجو حشيش، حتى كمان يجيب ستات. عاش حياته لغاية لما سمعته ساءت وبدأ يقولوا لأهله. أهله اعترضوا على اللي بيعمله وبدأوا يضيقوا عليه الخناق وغلوا ايده من ناحيه الفلوس وطردوه من الشقه وقالوا له الشقه دي تعيش فيها انت ومراتك وولادك، لم فلوسك لان ولادك هم اللي بقى في الاخر اللي هم هيبقوا ضحايا اللي انت بتعمله ده، هتضيع سمعتهم وتضيع مالهم. وقبل ما ينفذ جريمته ب10 ايام قعد مع نفسه وشاف ان البسخ اللي كان عايشه والفلوس اللي كان بياخدها بدون حساب كل ده وقف، حتى الشقه اللي هو كان عايش فيها مع صحابه يشربوا ويهيصوا كل ده اتسحب منه. وليه ده كله؟ عشان خاطر الولدين. شيطانه متضايق ان هو يخلص من الولدين عشان يقدر يعيش حياته ومحدش يقول له ده انت عندك مسؤوليه وعندك ولادك وسمعتهم. وفكر التفكير ده قبل ما ينفذ ب10 ايام. واول يوم العيد خد ولاده على انه هو هيودوهم الملاهي وراح رميهم من على كوبري فارس كور. الاهالي لقوا جثه الولد الاولاني الصغير، افتكروا ان ده عروسه مرميه في النيل، ما كانوش مصدقين ان ده جثه. في اول يوم اول عيد كده سحبوا الحاجه على ان هي عروسه، والاخر لقوه طفل صغير. ولما بصوا عينيهم لقوا على بعد خطوات جثه طفل تاني. يعني هيعرفوا بقى ان الموضوع مش موضوع قتل عادي ولا ان في عيل غرق، ده الموضوع وراه جريمه كبيره. وباعتراف محمود وبالادله وكل قرائن بتثبت إنه هو اللي قتل أولاده، أصدرت محكمة جناية المنصورة حكمها العادل بالإعدام على محمود نظمي. وعشان دي جناية لا يجوز استئنافها، ولكن اللي ممكن يقدر يعمله المحامي إنه يعمل نقض للحكم. رفع نقض للحكم، وفي جلسات الحكم بالنقض اترفض لثبوت الأدلة وعدم وجود أي تشكك في إن مرتكب الجريمة دي هو الأب. اترفض النقض وتأيد الحكم بإعدام محمود نظمي. قدم المحامي التماس وقف تنفيذ الحكم للنظر في أدلة جديدة، وفضل يهيص ويقول يا جماعة يا متابعين يا محبين لمحمود نظمي لقينا له أدلة تثبت براءته. براءته إيه؟ ده الراجل معترف. وبالفعل تم إيقاف التنفيذ لحين فحص الأوراق والأدلة والمستندات اللي جابها المحامي أستاذ خالد عبد الرحمن. بعد الفحص لم يجد أي شيء جديد
ولا أي حاجة تبرئ ذمة محمود نظمي من تهمة قتل طفليه محمد وريان. واليوم تم تنفيذ حكم الإعدام في محمود نظمي، وأهله استلموا جثته ووراه الثرى عشان تتقفل القضية. كلنا كنا متعجبين ازاي يكون أب هو اللي عمل كده، وناس كتيرة ما كانتش مصدقة وماشية ورا كلامه على إن الموضوع وراه ناس كبيرة في مؤامرة ضده، وقال يعني محمود يعني يستحق يتعمل مؤامرة دولية ضده يعني، وهو مجرد مدمن مشي ورا رفقاء السوء لغاية ما ودوه للهلاك. يا رب الناس تتعظ، واللي ماشي في الطريق ده يفوق ويرجع، أحسن نعمله حلقة مخصوصة ليه.